على الحوران. اخيرا اخيرا. الله حيوك يا قوم الخير ما إلك عازة، وش تسوى بحاضرة ام الغمازة. ايوه بحاضرة ام الغمازة. والله والله تستاهل يا ابو حوران. والله على راسي، والله على راسي، على راسي. بيستاهل ابو حوران. ما ظلك عازة. الله يعطيك العافية، ما قصرت انت. الله يعافيك. لكل مجتهد نصيب، واللي بثق باستاذه بثق فيني ان شاء الله. ان شاء الله هي النتيجة بياخذها اليوم 26/8. الحمد اخذناها لله ونجحنا وسوقنا كثير ممتاز، سواق كثير ممتاز. الحمد لله الحمد لله. هيك تحب تحكي؟ بحب احكي قل لن يصيبكم الا ما كتب الله لكم. يعني جبناها. تابعوا الفيديوهات كلياتها كلياتها على التيك توك وعلى اليوتيوب، احلى فيديوهات مع ابو حوران. مع اليوم حوران كلها ترقص تدبج مدوج تدبج للصبح. الله حيو احلى شباب. رايحين الله نوصله لابو حوران على محطة القطار. والله اليوم بده يرجع مبسوط. شو بدي اروح مشي اليوم، بدي اروح اركاز، بدي 30 كيلو، 30 كيلو اروح مشي عادي. ابو حوران جاي من منطقة بعيدة، قريب على دينجولفي. اخ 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 قديش تعذبنا. قد ايه صرفنا مصرات. لك عادي، المصاري مش مهم، المهم اخر شيء اخذناه. اهم شيء نتعلم، هذا كلياته لمصلحتكم، عم تعلموا القانون. لاني من اليوم اللي هلا نجح ابو حوران، هلا بهي اللحظة بحق له ياخذ سيارة ويسوق لحاله من دون مدرب. صحيح صحيح دفعنا مصاري، بس المصاري اللي دفعناها ما دفعناها تعلمنا بيها، تعلمنا فيها، ما حطيناها، ما حطيناها على الفاضي. امتحانات وهديناها للتوف. تعلمنا. في ناس شو بتعمل ابو حوران؟ بعرف خبرتك انا بهالقصة، ايش قلت لك؟ بتحجز، بتحجز وبتروح بس الامتحانات بتضيع وبتكب مصراتها وبتهدي المصرات لمين؟ للتوف. للتوف. بين ما نسوق نحن نتعلم، بين نحن نطلع امتحان نحط عليه 300 يورو، 3 4 امتحانات وهديه للتوف وما نتعلم شيء. فهمت كيف شلون؟ هذا ما بغى يمشي.